أيها الإخوة وسادتي الكرام، اليوم نقدم الأقوال الفاضلة. يقال عند الكرام يرجى الوفاء، معناه الكريم يفي بما وعد، ويمكن لك أن تذهب بحاجتك إلى أي كريم فهو يفي لك به، وكذلك يمكن أن يخدمك ويقضي حاجتك. قال أحد: الناس في أوهامهم سجناء، معناه كل إنسان سجين مسجون في أوهامه، أحد لا يستطيع أن يتخلص من أوهامه. قال أحد: ومن النفوس حرائر وإماء، يعني بعض النفوس حرائر، يعني بعض الإنسان يكون حرا وبعض الإنسان يكون عبدا للنفس، فبعضهم عبيد النفس وبعضهم حر النفس. وقال أحد الفضلاء: الحر للحر يصحب، يعني الحر يصحب الحر ويرافقه يوافقه. قال أحد: الدهر بالناس من حال إلى حال، يعني الإنسان يتبدل من طبق إلى طبق ومن حالة إلى حالة أخرى. وجاء في الحديث المبارك: استعينوا في الصناعات بأربابها، معناه استعينوا واستمدوا في الصناعات بأصحابها وبمهارها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استعينوا على حوائجكم بالكتمان فإن كل ذي نعمة محسود، يعني إذا كنت ذي نعمة فلا تظهر نعمك لأحد، بل عليك بكتمانها. لماذا؟ فإن كل ذي نعمة محسود، يحسده أصحابه، يحسده أقرباؤه، يحسده، ممكن أن يحسده بعض الأجانب أيضا. مثل هناك بينه أحد: فر من المطر ووقف تحت المزاد. ما معنى؟ يعني فر من مصيبة صغيرة إلى مصيبة كبيرة. هناك مثل للعرب يقولون: أعط أخاك تمرة فإن أبى فجمرة، يعني أحسن إلى كل أحد، فإن لم يقبل إحسانك فاتركه لا حاجة. يقول الناس: لا عطر بعد عروس، يعني العروس أكبر العطر. وقال العرب: الصبر مفتاح الفرج، لذلك قال الله تعالى: وبشر الصابرين.
فالصبر يفتح الصعوبات. وكذلك قال بعض العرب الصبر أحجى بذوي الحجى، يعني الصبر أليق بذوي الألباب. الطعام قوام الأبدان. قال أحد: الطعام قوام الأبدان. هذا صحيح، بدون الطعام لا يقوم البدن ولا قوام له بدونه. وهناك قال أحد: هل تلد الحي إلا الحية، يعني الفاجر يلد الفاجر، كما قال الله تعالى في كتابه: ولا يلد إلا فاجرا كفارا. لما دعا نوح عليه السلام فقال: يا الله يا كريم، هؤلاء الناس فجار كفار، ولا يلد إلا فاجرا كفارا. لا يلدون إلا الفجار، إلا الفجر والكفر والفسق.